واحد الموقع زوين ديال الزواج، موقع سميتو انا وانت. هذا الموقع كيتيح لك جميع الفرص، يعني اي بنت في المدينة ديالك، في الدولة ديالك، انك تهضر معها من اجل الزواج، الدردشة ديال التعارف، التواصل. ها هو هنا كتكتب فقط، كتكتب الهدف ديالك شنو هو، ها هو من الهدف شنو هو، الزواج ولا تعارف. من بعد كتختار الدولة وكتختار العمر اللي غادي تبغي انت، اللي بغيتي البنت تطلع لك في البحث وصافي، وكتطلع وكتهضر معاها وكدير البحث وكيطلع لك البنت اللي باغي انت. هنا هذا فيه جميع المعلومات، اي حاجة بغيتيها كتلقاها في هذا التطبيق. هانتوما حنا غادي نديرو قدامكم، شوفوا قدامكم، انا غنديرو مثلا الهدف ديالنا هو الزواج العادي، الدولة نديرو الدولة مثلا، نختارو دولة، نديرو دولة تونس، ها نديرو العمر مثلا ما بين 28 32. اذا كيجي لهنا الهدف ديالو كيعطيك هنا البحث، مني كيعطيك البحث شوف البحث، ها هو غادي يبحث لك البنات اللي كاينين. ها هما، ها هي كاينه سيلين، وردة، ريحانة، غزال، فاطمة الزهراء، يعني هادو هما البنات انجينيتا. شوف هادو كامل اللي عطيتهم كيطلعوا في البحث، وكتمشي تدخل تهضر معاهم وكتواصل معاهم.